إذا نزل المطر بكثرة كان النبي صلى الله عليه وسلم يرى المطر ويفرح به، فإذا زاد المطر دعا قال اللهم حوالينا ولا علينا. النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو بهذا الدعاء اللهم على الآكام. وش الآكام؟ الهضاب. اي نعم الهضاب. ثم قال وعلى الضراب. الضراب اللي ايش؟ الجبال. اللهم على الآكام وعلى الضراب وعلى الآجام. الآجام اللي هي منابت الشجر الوديان. قال ومنابت الشجر